السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. فباختصار في هذا الفيديو دايرين برومو واعرة في les tables à manger ديال تركيا extensibles اللي كيتزادوا كيتنقصوا، واللي كتجيب عبار ديال متر و30 سنتيم في طول على 80 سنتيم في العرض ملي كتكون مجموعة، وكتولي فيها متر و70 سنتيم طول على 80 سنتيم في العرض ملي كتكون مفتوحة، يعني فيها 40 سنتيم ديال l'extension ديال الزيادة في الطول، وراها مصنوعة من ال bois avec effet marbre، وداير عليها واحد ال motif زوين في الجناب، والرجلين مخدومين بالليتر لا ديال الطبلة ولا ديال الكراسة، وكيجيو معاها ستة الكراسة مغلفين بثوب anti-tache، وفيهم واحد ال mécanisme ديال الحديد من التحت اللي كيخلي الكراسي يكونوا plus solides. وبالنسبة للثمن فراها كتبقى ب 2500 درهم عوض 2900 درهم، يعني حاليا دايرين فيهم promotion، وراها كنبيعوا حتى بال gros للناس اللي intéressés بالجملة، وراها متوفرة في عده الوان، كتختار اللون اللي بغيتي في الطبلة مع اللون اللي بغيتي في الكراسة، غير خاص الكراسة بسته يكونوا كاملين لون واحد. للطلب او المزيد من المعلومات ما عليكم غير تكونتاكتيونا في هذا الرقم اللي كيبان لكم، ومرحبا بالجميع.